واحدة من الممارسات الغلط اللي ممكن واحدة تكون بتحبك قوي تكون بتعملها في حقك وانت مش واخدة بالك، ولا هي الحقيقة واخدة بالها، وهي بتعملها بحسن نية جدا. اللي هي ايه؟ البنت اللي صاحبتك اللي معاكي في الشغل اللي بتحبك، اللي هي شايفة ان ليكم زميل اخر معجب بيكي، فهي تبدأ، اللي هي صاحبتك الطيبة اللي بتحبك، تضغط قوي في اتجاه ان انت تتخطبي او تتجوزي الشخص ده. طيب، فكره ان هي ترشحهولك او فكره ان هي ترشحك ليه، دي فكره محترمه جدا ومقبوله، ولكن احيانا الوسيط بيضغط جامد، احيانا الوسيط بيزن قوي، احيانا الوسيط بيلعب دور ان هو بيزق لك مشاعرك في اتجاه محدد. الوسيط لازم ياخد باله، صاحبتك اللي بتحبك لازم تاخد بالها، انت لازم تاخدي بالك من صاحبتك اللي بتحبك، عشان احيانا احنا بنلاقي نفسنا ان احنا دخلنا في علاقه ما بالايحاء، مش لاننا مقتنعين بالعلاقه. فانا اخد بالي على نفسي واشكر الوسيط واخليه هو كمان ياخد باله.